ندوزو لدرس جديد في الالكتريسيتي. سي لي كاركتيرستيك دو كلكو ديبول باسيف اللي غادي نحطو لكم سو فورم دو بي دي اف. اذا قبل ما نبداو لو كور خصنا اولا نفهمو شنو كنقصدو بهاد ديبول وبالخصوص ديبول باسيف، شنو كنقصدو بكاركتيرستيك، عاد ندوزو نتعرفو على هاد لي كاركتيرستيك دو كلكو ديبول. اذا نبداو بلا ديفينيسيون دان ديبول. فاش كنقول ان ديبول هو ان كومبوزون الكتريك ولا الكترونيك possédant deux bornes، يعني اللي عنده دو بورن. غير لقى واحد الكومبوزون عنده دو بورن راه كنسميه ان ديبول. باغ اكزومبل لي لامب، الا خديت لي لامب كاملين راه عندهم دو بورن اللي هو لو بلو اي لو كولو. اذا هاد لي لامب راهم سو سون دي ديبول. لي موتور تا هما عندهم دو بورن. لي بيل يعني لا بيل كنلقاو عندها لا بورن بوزيتيف و نيجاتيف، اذا هادو راه ان ديبول. ولا لي جينيراتور بصفه عامه لي ريزيستونس، اذا كاملين عندهم دو بورن. اذا دابا غادي يجي لكم لبالكم السؤال، واش كاين شي ديبول، واش كاين شي كومبوزون اللي عنده اكثر من دو بورن؟ اذا بطبيعه الحال كاينين، غادي نشوفوهم في الدروس القديمه كوم لي ترانزستور لي زومبليفيكاتور اوبيراسيونيل. اذا هادو غادي نشوفوهم من بعد اللي غادي يكون عندهم اكثر من دو بورن. الوغ دابا غادي ندوزو لان ديبول باسيف. فاش كنقول ان ديبول باسيف هو الديبول اللي ما كيعطيناش لو كورون الكتريك، يعني هو كيستقبل لو كورون الكتريك، هو ريسوا لو كورون الكتريك. وبالتالي لي ديبول باسيف سون دي ريسبتور، يعني هما كيستقبلوا، هما كيستهلكوا لو كورون باش كيخدموا. وبالتالي الا جينا عبرنا هاد لا طونسيون اونتر سي بورن فاش ما كيكونش لو كورون دايز فيهم، كنلقاو هاد لا طونسيون ايتيغال زيرو. وبالتالي هاد لي ديبول كنسميوهم دي ديبول باسيف، وهما دي ريسبتور، يعني دائما هما يعني كيستهلكوا لو كورون باش كيخدموا. اذا دابا غادي ندوز لا ريبريزونطاسيون دان ديبول. اذا باش يعني نمثل واحد لو ديبول كما كان، اذا كيفاش كنمثلو بهاد لو ريكتانغل، وكندير هنايا لي دو بورن، يعني هو دائما هاد ديبول قلنا راه عنده دو بورن. اذا بويسك في هذا الدرس غادي نقراو لي ديبول باسيف سيتادير لي ريسبتور. اذا دائما هنا شنو كنديرو في هاد كونفونسيون ريسبتور، يعني في الاصطلاح، يعني اتفق اصطلح علاش ان هاد لو كورون فاش كنمثلو لو كورون في ان ديبول باسيف، يعني في ان ريسبتور، راه لو كورون لو سونس كورون مع لو سونس ديال لا طونسيون كيكون عندهم دي سونس اللي هما اوبوزي، يعني كيكون عندهم منحيين متعاكسين. دائما فاش كنمثلو هاد لي سونس كورون دانتونسيتي في دي ديبول باسيف، راه كنمثلوهم على هذا الشكل، ان يكون عندهم المنحيين المتعاكسين. اذا هذه كنسميوها لا كونفونسيون ريسبتور، يعني الاصطلاح ان اتفقوا بحال كيما عطينا لا كونفونسيون ديال لو سونس دو كورون. اذا لو سونس كورون راه سونس كونفونسيونيل، يعني اتفق ان داك لو كورون راه دائما من لا بورن بوزيتيف فيغ لا بورن نيجاتيف دو جينيراتور. اذا حتى هنايا في ريسبتور دائما هاد لي دو سونس كنديروهم اوبوزي. اذا دابا غادي ندوزو لا كاركتيرستيك دان ديبول. شنو كنقصدو بكاركتيرستيك؟ Alors on appelle caractéristique d'un dipôle la courbe représentant les variations de l'intensité I du courant traversant le dipôle en fonction de la tension U entre ses bornes. يعني فاش كنهضر على كاركتيرستيك، يعني فاش كندرس تغير ديال داك التوتر ما بين داك المربطين ديال لو ديبول اون فونكسيون، يعني بدلاله لو كورون اللي دايز في هاد لو ديبول. اذا بالنسبه لهاد لا كاركتيرستيك راه ماشي اول مره غادي تخدموا بها، راكم شفتوها في العام الفايت فاش كنتو كدرسوا لا لوا دوم. يعني باش لقيتوا لا لوا دوم انا غادي نذكركم شنو درتو. كيكون عندي واحد لا ريزيستونس، اذا لا ريزيستونس يعني ان كوندكتور اوميك دو ريزيستونس ار. يعني باش نحسب هاد لو كورون اللي دايز في هاد لا ريزيستونس، شنو كناخد واحد لامبيرمتر. بطبيعه الحال خص يكون عندي واحد ان جينيراتور. اذا ناخد هنايا ان جينيراتور. هاد لو جينيراتور خصو يكون ريغلابل، يعني خص يكون كتبدل لا فالور ديال لا طونسيون اللي كيعطي. علاش كتبدل لا فالور؟ اذا كنرمزوا ليه بحال هذا الرمز باش تبدل هاد لا طونسيون اونتر لي بورن ديال
لو كوندكتور اوميك. اذا كنبداو نبدلو هاد لي فالور دو لا طونسيون ديال هاد لو جينيراتور، او ميم طون كنحسب لا طونسيون اونتر لي بورن ديال لا ريزيستانس بواحد الفولتمتر، وكنحسب هاد لو كورون لي دايز فهاد لا ريزيستانس كنحسبوها على دان امبيرمتر. وبالتالي كيعطيني واحد الجدول اللي فيه بزاف ديال النقاط، يعني اي كناخذوا اي وكناخذوا او، يعني كنغير هنايا او، وبالتالي كنحسب على دان فولتمتر هنايا لا طونسيون اونتر لي بورن ديال هاد لا ريزيستانس. كنحط هنا باغ اكزومبل هنا 3، غادي نشوف هنايا لو كورون شحال، غادي نبدل لا طونسيون غنشوف لو كورون شحال، وكيعطيوني بليزيور بوين. شنو كندير؟ كنرسم، يعني فاش كيكون عندي الطابلو كنرسم هنايا، كنرسم او اون فونكسيون د اي ولا العكس. اذا هذه سي لا كورب اي اون فونكسيون، اذا او اون فونكسيون دو اي، وكيعطيني عطاكم واحد لا دروات كي باس بار لوريجين. اذا هاد لا كورب هذا هو اللي كنسميوه لا كاركتيرستيك، يعني اللي كيدرس لنا لا فارياسيون دو اي اون فونكسيون دو اي. نفس الشيء هو اللي غادي نديروه هنايا في هذا الدرس. غير شنو غادي نديرو هنا؟ بلاصه هاد لو كوندكتور اوميك اللي هنا غادي نديرو ان ديبول. ان ديبول يعني غادي ناخدو انواع كثيره ديال هاد لي ديبول، غادي نشوفو 7 ديال لي ديبول مختلفين، وغادي ندرسو هاد لا كاركتيرستيك ديالهم. يعني كل مره شنو غادي نديرو؟ غادي ندير هاد التجربه هادي، غناخد هاد لو ديبول على حسب شكون هو اللي بغيت هنايا، غادي نشوف لا فارياسيون دو اي اون فونكسيون دو اي ولا العكس. اذا هذه هي اللي كنسميوها كاركتيرستيك. فاش كنرسموا هاد الطابلو كنلقاو بزاف ديال النقاط كنرسموا هاد لا كورب. اذا هذا هو الهدف من هذا الدرس، انني نلقى هاد لا كاركتيرستيك. علاش؟ لان هاد لا كاركتيرستيك كتعطيني بزاف د المعلومات على هاد لو ديبول، يعني بلا ما نعرف انا مناش كيتكون كنعرف لو كومبورطمون ديالو في واحد سيركوي. دابا بالنسبه لو مونتاج اكسبيريمونطال اللي كنستعملوه هو قلنا اللي شرحته لكم هنايا. شنو زدت لكم هنايا؟ كاين واحد ار بي. هذه شنو كتعني ريزيستانس دو بروتيكسيون، يعني هاد لو ديبول اللي كنحطو هنايا يقد يكون ما كيستحملش واحد لو كورون اللي هو كبير، وبالتالي راه يقد يتحرق هنايا. اذا شنو كندير معاه واحد لا ريزيستانس دو بروتيكسيون اللي ما كتخليش لو كورون يكون كبير، وبالتالي ما نضيعش انا هاد لو ديبول. اذا اما كنستعمل هاد لو مونتاج هذا الا ما عنديش في المختبر، يعني بغيت ندير انا هاد التجربه ولكن ما عنديش واحد الجينيراتور اللي كتبدل لا طونسيون اونتر سي بورن، يعني اللي ريغلابل اللي كنقد نريغل انا شحال بغيت ديال لا طونسيون. الا ما عنديش هذا باش كنبدلو بواحد لو جينيراتور اللي هو عادي، يعني اللي عنده لا طونسيون فيكس اونتر سي بورن، ولكن كندير معاه هنايا ان ريوستا. راه شفنا في الدرس اللي فات شنو الاهميه ديال هاد لو ريوستا. الا درناها هنايا يعني غادي يبقى يتبدل لنا هاد لا طونسيون، يعني فاش كنبداو حنايا نحركو هاد لو كورسور غيبدا يتبدل هاد لا طونسيون، او ميم طون غيبدا يتبدل لا طونسيون اونتر لي بورن ديال هاد لو ديبول. اذا اما نستعملوا هاد لو مونتاج ولا هذا راه بحال. اذا بالنسبه لهاد لي مونتاج خصكم تكونوا عارفينهم، هما لي مونتاج اللي كنستعملوهم باش ندرسوا لا كاركتيرستيك دان ديبول. من بعد ما تعرفنا دابا على لو ديبول باسيف، لا كاركتيرستيك، لو مونتاج اكسبيريمونطال اللي كنحتاجو باش ندرسو هاد لا كاركتيرستيك، غنبداو دابا ندرسو لا كاركتيرستيك دو كيلكو ديبول. غناخدو اول ديبول اللي غادي ناخدوه اون لامب. اذا غادي نرسم لا كاركتيرستيك ديالها. اذا قبل ما نرسمها راه دزنا بزاف د المراحل، ان شنو شدينا هاد لا لامب حطيناها اونتر هاد ا اي بي، يعني درنا هاد لو مونتاج هذا، بدينا كنغيروا لا طونسيون، كنحسبوا لا طونسيون اونتر لي بورن دو لا لامب، و ميم طون كنحسبوا هاد اي يعني لانتونسيتي دو كورون، كيعطينا واحد الجدول. عاد كنرسموا هاد لا كاركتيرستيك هادي. اذا في كل ديبول غادي ندرسوه راه نفس المراحل هما هادو. اذا بالنسبه لهاد لا كاركتيرستيك هي اللي كتهمني، يعني هاد لا كورب اللي هو اللي غادي يعطيني بزاف د المعلومات على هاد لو ديبول اللي هنايا خديناه اون لامب. اذا الا شفنا مزيان هاد لا كاركتيرستيك شنو كنلاحظوا؟ بانها كدوز من لوريجين. فاش كنقولوا بان لا كاركتيرستيك كدوز من لوريجين شنو كنقصدوا؟ بان فاش كتكون او ايتيغال 0 راه اي ايتيغال
يعني اش كتكون اي ايتيغال زيرو راه لا طونسيون ايتيغال زيرو، وبالتالي كنستنتجو بان هاد لا لامب راها بالفعل راها ديبول باسيف. اذا ندوزو لهاد لا كاركتيرستيك اي نون لينيير، بطبيعه الحال راه ما عطاتناش واحد لا دغوات، اذا كنقول بانها نون لينيير. اذا بالنسبه لهاد لا كاركتيرستيك راها سيمتريك يعني متماثله. اذا الا بغينا نرسمو هاد الجهه يعني نرسمو لي يو اي نيجاتيف، شنو كنديرو؟ اما كنقلبو هاد لي بورن دو ديبول ولا كنقلبو هاد لو جينيراتور، يعني الموان تولي هنا والبليس هنا باش نرسمو هاد لا بارتي هادي. اذا فاش كنلاحظ هاد لا كاركتيرستيك راها متماثله، يعني هاد لو ديبول شنو كتعطيني كمعلومه فاش كنقول لا كاركتيرستيك سيمتريك، يعني هاد لو ديبول هاد لا لامب سيمتريك. شنو كتعني سيمتريك؟ يعني لي بورن ديالها بجوج راه عندهم نفس الدور، يعني واخا نقلبوا هاد لا لامب راه كيبقى ما كيأثرش هاد الشيء على لو فونكسيونمون ديالها، على الاضاءه ديالها، وبالتالي هاد لي بورن ديالها راهم بحال بحال. هما المعلومات اللي كنستنتج على لا لامب بانها ان ديبول باسيف، لان لا كاركتيرستيك ديالها باس بار لوريجين، بانها ان ديبول سيمتريك سيتادير لي بورن ديالها راهم بحال بحال، يعني ركبتها هنايا في هذا الشكل ولا قلبت لي بورن ديالها راه ما كيأثرش على لو فونكسيونمون ديالها، وبان لا كاركتيرستيك ديالها راها نون لينيير. اذا دابا غادي ندوزو لواحد لو ديبول اخر ولا ديود. اذا بالنسبه لهاد لي ديود غادي نشوفوا ثلاثه الانواع، غادي نبداو بلا ديود جونكسيون اللي كنسميوه لا ديود نورمال. اذا بالنسبه لهاد لا ديود نورمال كنلقاوه سو فورم دان بيتي سيلندر اللي فيها واحد لانو. اذا في الحقيقه ديالو كيكون هو واحد سيلندر صغيره وفيها واحد لانوهات. اذا هاد لانو كيعطيني الجهه اللي غادي يكون لو كورون خارج، يعني هنايا غادي نستنتج بان هاد الجهه ديال لانو هو منين كيخرج لو كورون، وفي الجهه الاخرى هو منين كيدخل لو كورون. اذا لا بوزيسيون دو لانو ديتيرمين لا بورن دو سورتي دو كورون. نفس الشيء غادي نشد هاد لا ديود، غادي ندير التجربه اللي قبل داك لو مونتاج، يعني غادي نحط لو ديبول ديالنا هو هاد المره لا ديود، وبالتالي كندرس لا كاركتيرستيك ديال لا ديود. اذا في الاول بعدا خصكم تعرفوا لو سامبول دو شاك ديبول. بالنسبه لا لامب راكم عارفين لو سامبول ديالها، بالنسبه لو ديبول راه كيكون على هذا الشكل، يعني كنديروا واحد السهم وكنديروا واحد الخط هنا. هذا الخط هذا هو اللي كيعطيني بحال اللي كنرسم هاد لانو، كيعطيني بان هاد لو كورون راه كيدخل من هاد الجهه. اذا هاد لو سونس هذا هو اللي كنسميوه لو سونس باسون ديال هاد لا ديود. اذا غادي نشوفوا هادشي انطلاقا من هاد لا كاركتيرستيك. اذا الا ركبنا هاد لا ديود في هاد لو سونس باسونت، يعني لو كورون يدخل من هاد الجهه، شنو كنلاحظوا؟ كنرسموا هاد لا كاركتيرستيك بحال هكا، كنلقاو هاد لا كاركتيرستيك على هاد الشكل. الا دخل لو كورون من هاد الجهه كنلقاو لا كاركتيرستيك راه لو كورون دائما كيكون ايتيغال زيرو، يعني واخا نبدلو في هاد لا طونسيون لو كورون ايتيغال زيرو. اذا شنو كنستنتجو بالنسبه لهاد لا كاركتيرستيك؟ لا كاركتيرستيك باس بار لوريجين، دونك لا ديود ان ديبول باسيف، لان راه كدوز من لوريجين وبالتالي لا ديود حتى هو راه ان ديبول باسيف. لا كاركتيرستيك ان نون لينيير، يعني ما عطانيش واحد المستقيم، بالتالي هاد لا كاركتيرستيك نون لينيير. لا كاركتيرستيك ني با سيمتريك، يعني الا شفنا في هاد الجهه راه ماشي بحال هاد الجهه، وبالتالي هاد كنقولوا بان لا كاركتيرستيك ني با سيمتريك. و ميم طون راه لا ديود راه نون سيمتريك، يعني هاد لا ديود هذا راه لي بورن ديالو بجوج ماشي بحال بحال، راه ماشي لا ركبت لا ديود في هاد المنحى راه هو لا ركبتو الا قلبت لي بورن ديالو ماشي بحال لا لومب. اذا بالنسبه لا طونسيون، اذا لا طونسيون كنشوف بان راه كتغير لا فالور ديالها، مي دائما هنايا راه هاد لو كورون كيبقى ايتيغال زيرو حتى كتفوت هاد لا طونسيون واحد لا فالور، عاد كيبقى هاد لو كورون تكون عنده واحد لا فالور لي ديفيرون دو زيرو. وبالتالي شنو كنقول؟ بان هاد او ا بي الا كانت صغر من صفر راه هاد لا ديود نو ليس با باسي لو كورون، ما كيخليش لو كورون يدوز، يعني راه اي ايتيغال زيرو. اذا كنقول في هاد الحاله بان هاد لا ديود بولاريزي دون لو سونس بلوكي،
ولا كنقول بان يعني في هذه الحاله لا ديود شنو كيدير بحال ان انتريبتور اوفر، يعني بحال واحد قاطع التيار اللي هو مفتوح، بحال واحد الجسم اللي هو ايزولون ما كيخليش لو كورون يدوز. اما فاش كتكون او ا بي كبر من صفر، يعني غندرسو هاد الجهه، فاش كتكون او ا بي كبر من صفر يعني هاد لا ديود راه بولاريزي دون لو سونس باسونت، ويعني في هاد الحاله راه لا ديود كيخلي لو كورون يدوز، ولكن بشرط ان هاد لا طونسيون اللي كنطبقو اونتر سي بورن يكون كبر بواحد لا طونسيون، واحد القيمه. هاد القيمه هادي كنسميوها لا طونسيون سوي، يعني العتبه، يعني خصو يفوت واحد العتبه عادي يخلي لو كورون يدوز. اذا هاد العتبه كنسميوها لا طونسيون سوي، كنرمزوا ليها ب يو اس. في هاد الحاله كيولي كيخلي لو كورون يدوز، يعني كيولي باسون. En conclusion, la diode est un dipôle dissymétrique qui ne laisse pas passer le courant que dans le sens passant tel que UAB. دائما خصها تكون كبيره بواحد لا طونسيون سوي باش يخلي لو كورون انه يدوز. اذا هاد لا ديود راه خصنا دائما نركبوه في هذا الاتجاه، في هذا لو سونس باسون، يعني دائما لو كورون خصو يدوز في هذا المنحى ديال هذا السهم، لان لا جا لو كورون من هنا راه ما غاديش يخلي هاد لا ديود لو كورون انه يدوز في السيركوي، وكيخدم لنا بحال واحد لانتريبتور اوفر، يعني بحال واحد قاطع التيار اللي ما كيخليش لو كورون يدوز. ندوزو لنوع اخر من لا ديود اللي كنسميوه لا ديود زنر. اذا بالنسبه لهاد لا ديود زنر كنرسمو حتى هو لا كاركتيرستيك ديالو. شنو كنستنتجو؟ بان هاد لا ديود زنر الا ركبناه في هاد المنحى اللي في هاد لو سونس باسون، شنو كنلقاو ميم كاركتيرستيك مع لا ديود اجونكسيون لا ديود نورمال. مي شنو الاختلاف؟ الا قلبنا لي بون ديالو، يعني الا ركبناه في المنحى المعاكس، شنو كنلقى؟ بانه هو كيسمح بالمرور ديال هاد لو كورون، ولكن حتى كيفوت واحد لا طونسيون اللي كنسميوها لا طونسيون زنر. وبالتالي هاد لا ديود زنر شنو فوقاش كيكون هاد لا ديود باسونت؟ الا كانت هاد يو ا بي الا كانت كبر من هاد لا طونسيون سوي يو اس، ولا كانت يو بي ا، يعني المقلوب ديال هادي، لان هنايا راه نيجاتيف يو بي ا، الا كانت كبيره من واحد لا طونسيون اللي كنسميوه لا طونسيون زنر. بالنسبه الا كانت يو ا بي لا طونسيون اونتر هاد يو زد و يو اس راه موان يو زد، لان كنخدموا ب يو ا بي، راه كيكون في هذه الحاله هاد لا ديود كيكون بلوكي، يعني ما كيخليش لو كورون انه يدوز الا كان هاد لا طونسيون اونتر هاد لي دو فالور. كخلاصه راه هاد لا ديود زنر هو ان ديبول باسيف، على لان لا كاركتيرستيك باس با لوريجين، راه نو لا كاركتيرستيك نون لينيير، بان هاد لو ديبول ني با سيمتريك، لان هاد الجهه هاد لا كورب راه ماشي بحال هاد لا فالور دو يو زد راه كتكون كبر من يو اس، هادي راه 6 فولت، وما هادي راه 0.6 على حسب النوع ديال هاد لا ديود. وراه كيكون هاد لا ديود باسونت الا كانت يو ا بي كبر من يو اس، ولا يو بي ا ولا موان يو ا بي كبر من يو زد، وكيكون بلو يعني ما كيخليش لو كورون، يعني بلوكي في هاد المجال هذا اونتر موان يو زد، يعني هاد لا فالور هادي وهاد او يو اس. ندوزو النوع الاخير اللي غادي ندرسوه في لا ديود، سي لا ديود الكترولومينيسونت، ولا لابريفياسيون ديالو سي ديل. اذا دي او ال سيتادير ديود الكترولومينيسونت، ولكن المعروفه بزاف كنستعملو حنايا كنسميوه ليد سي لابريفياسيون اون انجلي سي لايت ايميتينغ دايود. اذا بالنسبه لهاد الليد راه كتلقاوه بزاف، باغ اكزومبل هيا حدايا واحد التليكوموند، الا خديتو هاد التليكوموند كتشوفوا هاد البوله هادي راها ليد، يعني راه واحد لا ديود الكترولومينيسونت كتعطيه واحد لو كورون اللي هو صغير بزاف، كيعطيك هو الاضاءه. داكشي علاش هاد لي ديود هاد لي ليد دائما فاش كنستعملوهم كتكون معاهم واحد لا ريزيستونس دو بروتيكسيون. علاش؟ لانه ما كيستحملوش واحد لو كورون اللي كبير، هما كيخدموا بلي كورون اللي هما صغار بزاف، وكنلقاوهم في بليزيور كولور، روج، فيغ،
بلو اكسترا. اذا نفس الشيء كنرسموا لا كاركتيرستيك ديال هاد لا ديل كنلقاوها بحال لا ديود العادي، غير شنو الاختلاف هنايا ان هاد لا ديود هذا راه بعدا الرمز ديالو راه كنديروه بحال لا ديود، ولكن كنديرو هنا الاشاره انه كيعطي الضوء. يعني هاد لا ديل كتعطي لا لوميير على حسب هاد لا طونسيون سو شحال. الا كانت باغ اكزومبل لا طونسيون سو ايكال 1.8 تقريبا فولت، راه هاد لا ديل كتعطيني الكولور روج. الا كانت هاد لا طونسيون سو راه 2.5 كتعطيني لا لوميير فير. يعني هو كيختلف على لا ديود العادي بالاضاءه ديالو. الفقره الاخيره في هذا الدرس اللي غادي ندرسوا فيها لي ريزيستونس كوموندي. بالنسبه لهاد الفقره راه غادي نحاول نزرب فيها شويه باش نكملوا هاد الدرس في هاد لا فيديو هادي. اذا باش تبقاو عاقلين شنو الهدف ديالنا في هذا الدرس، اننا نرسموا لي كاركتيرستيك دو كيلكو ديبول. دابا درسنا 4 ديبول، بقاو لنا 3. لي 4 هما لا لامب و لي 3 تيب ديال لا ديود. اذا دابا غادي ندوزو لي تيب ديال لي ريزيستونس. هاد لي ريزيستونس كنسميوهم ريزيستونس كوموندي، يعني متحكم فيهم. كنتحكموا في هاد لا ريزيستونس، كتبدل لا ريزيستونس الا بدلنا اما لا طونسيون، اما لا بدلنا لا لوميير، ولا لا بدلنا لا تمبيراتور. هادو هما اللي كنسميوهم دي ريزيستونس كوموندي، كيتغيروا. يعني ماشي بحال لا ريزيستونس اللي شفتوها ديال لو كوندكتور اوميك اللي كتبقى ثابته. يعني هنايا غادي تغير هاد لا ريزيستونس. نبداو بلا فاريستونس، سيتادير لابريفياسيون ديالها هي في دي ار، فولتج ديبندنت ريزيستور. اذا بالنسبه لهاد لا فاريستونس هي ان ديبول اللي يعني بحال ان كوندكتور اوميك عندها واحد لا ريزيستونس، مي هاد لا ريزيستونس ديالها ديبون دو لا طونسيون. اذا فاش كنرسم لا كاركتيرستيك ديالها اون فونكسيون دي اي، باغ اكزومبل الا رسم ديال كوندكتور اوميك عادي كنلقاها بحال هكا. يعني هاد لا ريزيستونس هو هاد لو كوفيسيون ديريكتور ديال هاد لا كورب هادي، كنلقى بان هاد لا ريزيستونس ما كتبدلش. هنا لا، هاد لا ريزيستونس الا حسبتها هنايا، يعني لا ريزيستونس غنحسب سي اي ديفيزي بار اي. الا حسبتها هنا غادي نلقاها كتختلف على هنا، كتختلف على هنا. يعني كل ما كان هاد لا طونسيون كبير كل ما كانت هاد لا ريزيستونس صغيره. اذا هذه فين كنحتاجوها هاد لا فاريستونس؟ في واحد السيركوي. يعني الا كانت عندي هنايا ان سيركوي كنركب معاها هاد الفاريستونس هنايا. علاش؟ باش كنحميها من واحد لا طونسيون اللي هو كبير. يعني الا طبقت واحد لا طونسيون اللي كبير، هاد لا ريزيستونس هادي غادي تولي صغيره، وبالتالي غادي تخلي لو كورون يدوز لهنا، وما غاديش يمشي هاد لو كورون كامل في هاد السيركوي هنايا اللي غادي تكون بليزيور ديبول. وهذا ما غاديش تخلي واحد لو كورون اللي يدوز هنا كبير، وبالتالي يحرق لنا هاد لي ديبول اللي كاينين هنايا. اذا هي فاش كنركبوها هنايا، اون فوا هاد لا طونسيون غادي يولي كبير، لا ريزيستونس ديالها غتولي صغيره، وغادي يدوز فيها واحد لو كورون، ما غاديش تخلي لو كورون كامل يدوز لهاد الجهه. النوع الاخر هي لا فوتو ريزيستونس ال دي ار، يعني لابريفياسيون دو لايت ديبندنت ريزيستور، يعني كنتحكموا بها ب لا لوميير. اذا الا كانت لا لوميير الكميه ديال لا لوميير كبيره كتكون لا ريزيستونس صغيره. الا كانت هاد ليكليرمون يكون فابل، لا ريزيستونس غادي تكون كبيره. راه لا ريزيستونس راه هي اي ديفيزي بار اي. هنا راه مثلنا اي اون فونكسيون دو اي، يعني الا حسبنا ار سي اي ديفيزي بار اي، هنا غادي نلقاوها صغيره، هنا غنلقاو هاد لا ريزيستونس كبيره. يعني كل ما كان ضوينا هاد لا ريزيستونس بواحد الضوء اللي هو كبير، هاد لا ريزيستونس ديال هاد فوتو ريزيستونس غادي تكون صغيره، وبالتالي غادي تخلي لا لوميير يدوز. الا كان هاد الكميه ديال الضوء صغير، يعني هاد لا ريزيستونس ديالها غادي تكون كبيره، وبالتالي ما غاديش تخلي لو كورون يدوز بزاف. اذا هاد لا ريزيستونس كنرمزوا لها بحال ريزيستونس العاديه، غير كنزيدوا هاد الاسهم، يعني كيعني راه لا لوميير. الاخر نوع اللي هو لا تيرميستونس. اذا هاد لا تيرميستونس هي واحد لا ريزيستونس كوموندي اون تمبيراتور، يعني كنتحكموا في لا ريزيستونس بلا تمبيراتور. كاين جوج الانواع، اما سي تي ان او سي تي بي. سي تي ان سيتادير واحد لا ريزيستونس دو كوفيسيون دو تمبيراتور نيجاتيف، وهنا دو كوفيسيون دو تمبيراتور بوزيتيف. يعني هاد سي تي ان راه لا ريزيستونس ديمينيو لوسك لا تمبيراتور اوغمونت، وهاد سي تي بي راه لا ريزيستونس اوغمونت لوسك لا تمبيراتور اوغمونت. اذا هذا هو الرمز ديال سي تي ان، وهذا الرمز ديال سي تي بي.
اذا فاش كنرسموا لا كاركتيرستيك كنلقاوها راها لينيير باس بار لوريجين، يعني هاد لي ديبول راهم ديبول باسيف. قلنا لينيير يعني هاد لا ريزيستونس في واحد لا تمبيراتور اللي ما كتبدلش، راه كتبقى لا ريزيستونس يعني عندها واحد لا فالور اللي هي كونستانت. الا بدلنا لا تمبيراتور كتبدل هاد لا فالور دو ريزيستونس. الا لقينا بان لا ريزيستونس اوغمونت لورسك لا تمبيراتور اوغمونت راها سي تي بي. الا لقينا هاد لا ريزيستونس ديميني لورسك لا تمبيراتور اوغمونت راها سي تي ان. دابا غادي نلخص لكم هذا الدرس كامل باش يجيكم بسيط. اذا بالنسبه لي ديبول اللي درسناه هما لا لامب، لي ديود جونكسيون، ديود زنير وليد. وبالنسبه لي ريزيستونس شفنا الفاريستونس، التيرميستونس والفوتو ريزيستونس. اذا بالنسبه لكل ديبول خصكم تعرفوا لو سامبول ديالو. اذا بالنسبه لا لامب ها هي لو سامبول اما كرمزو بحال هكا ولا بحال هكا. بالنسبه لي ديود راه عندهم نفس الرمز، يعني كنديروا هاد المثلث. غير بالنسبه لا ديود العادي كنديروا هنايا خط، بالنسبه لهاد لا ديود كنديروا بحال هاد الشكل. وبالنسبه لليد يعني كنديروا راه كاينه الاضاءه، راه كيعطي واحد لا لوميير. بالنسبه لي ريزيستونس عاوتاني كاملين غيكون فيهم هاد الريكتونغل. غير هنايا بالنسبه اللي كنتحكموا بها بلا طونسيون كندير هنايا هاد الرمز ديال لا طونسيون، هنايا بلا تمبيراتور، وهنا بلا لوميير، يعني كندير هاد الاسهم. بالنسبه لي كاركتيرستيك ديالهم راه كاملين كيدوزو من لوريجين، وبالتالي كاملين راهم دي ديبول اللي هما باسيف. لا لقينا راه نفس الشكل اللي هنا هو اللي هنا كنقولوا بانهم راهم سيمتريك، يعني راه لي بورن ديالهم راهم بحال. الا ما لقيناش نفس الشكل بحال هادو كنقول بان راه ما عندهمش هاد لي بورن ديالهم راه ما كيلعبوش نفس الدور بحال لي ديود. اما لا لامب ولا ريزيستونس راه هاد لي كورب راهم سيمتريك، وبالتالي راه واخا نقلبوا هاد لي بورن ديال هاد لي ديبول ما غادي يوقع والو، ما غاديش ياثر على لو فونكسيونمون ديالهم. اذا بالنسبه لا تيرميستونس راه باينه هنايا باش تفهموها مزيان. بالنسبه لهاد سي تي ان يعني كوفيسيون دو تمبيراتور نيجاتيف، يعني راه كل ما كانت لا تمبيراتور كل ما كبرت لا تمبيراتور راه هاد ار كتولي صغيره. ار يعني كنشوف هاد لو كوفيسيون ديريكتور كيولي صغير. وهنايا كل ما كبرت هاد لا تمبيراتور كل ما كانت هاد لا ريزيستونس حتى هي كبيره. اذا هذا هو الدرس كامل، نتمنى تكونوا فهمتوه. هو راه درس بسيط، غير خصكم يعني تعرفوا الهدف ديالو